يعطيكم العافية. بهالفيديو راح أحكي عن بناء شيلد حساس صوت، وكيفية ربط الحساس مع الأردوينو، وقراءة الإشارة الصوتية كتابع للزمن على ماتلاب عبر منفذ السيريال. وبالنهاية راح صمم دارة مستقلة لتحسس الصوت وإصدار تنبيه. بالبداية راح صمم الرسم التوضيحي للدارة على برنامج فريتزينج. العنصر الأول ترانزستور ان بي ان، يعمل كمضخم بهالدارة لأن المايك الحساس الصوتي بيصدر إشارة ضعيفة لازم تضخيمها. بنربط مقاومة 3.3 كيلو على قاعدة الترانزستور مع سالب البطارية، بالإضافة إلى مقاومة على الكوليكتور المجمع تربط على الموجب التغذية. الخرج المضخم على مجمع الترانزستور راح أخذه إلى LED، بحيث يضيء ال LED عند إصدار إشارة صوتية وطرف السالب على السالب. طبعا نربط الإيميتر من الترانزستور ان بي ام مع سالب التغذية. بنضيف عنصر التحسس الصوتي، هو عبارة عن مايك بما أنه متواجد بالسوق. نربط الطرف الموجب للمايك على موجب التغذية، والسالب على بيس الترانزستور على قاعدة الترانزستور. نضيف مصدر تغذية 9 فولت، حوالي 9 فولت كمان ما في مشكلة. بهالشكل بنكون صممنا دارة تضخيم للإشارة الصوتية القادمة من المايك. دارة التضخيم عبارة عن ان بي ان ترانزستور واحد، وكل ما زاد عدد الترانزستورات طبعا راح نحصل على تضخيم أكبر للإشارة. ممكن تصميم ميكروفون عبر مايك واي سي تضخيم طبعا، بس بهالفيديو راح نتناول فقط تصميم حساس صوت. راح نركب الدارة بشكل مماثل على تيست بورد. طبعا بنضيف الان بي ان ترانزستور ببداية من النوع بي سي 547. بنضيف 3.3 كيلو اوم على قاعدة الترانزستور إلى سالب التغذية. بنضيف مقاومة 1 كيلو أو حوالي 1 كيلو على كولكتور مجمع ترانزستور ان بي ان. بنضيف المايك على حساس الصوت على واير، وإضافته على أسلاك لربطه مع الطرف الموجب مع موجب التغذية، والطرف السالب على قاعدة الترانزستور. وبالنهاية راح يضيف ال LED لتحسس الإشارة الصوتية على مجمع الترانزستور ان بي ان. بنربط الدارة على التغذية وبنجرب. بنلاحظ عند الطرق على المايك راح نصدر راح يشتغل LED، أو عند إصدار إشارة صوتية. طيب، راح أضيف الأردوينو لإظهار القراءة وتصميم كود برمجي بسيط لتوظيف هالحساس. طبعا راح أخذ ال LED للبن 12 كأوتبوت. راح أضيف مقاومة على أرض الأردوينو لحتى نحقق القراءة التماثلية على البن A0، بحيث لما فيه إشارة صوتية يقرأ الأردوينو صفر تماثلي. طبعا بنربط الأرضي البطارية مع أرض الأردوينو. راح أركب الدارة على تيست بورد كمان مع الأردوينو. طبعا من كوليكتور الترانزستور راح نحصل على الإشارة الصوتية المضخمة، وبنربط من الكوليكتور على البن A0 والمقاومة على الأرض من جهة، ومن الجهة الثانية على ال A0. بنأمن التغذية وبنربط أردوينو على اللابتوب. بنبدأ بالكود البرمجي. بالبداية راح أحجز مكان بالذاكرة للمتغيرات القادمة من دارة الحساس. راح أضيف بين مود بالنسبة لقراءة الحساس input. طبعا راح أضيف السيريال دوت بيجن بالسرعة 9600 طبعا للحصول على القراءة على السيريال مونيتور وعلى ماتلاب لاحقا. بالفويد لوب راح أضيف الأمر أنالوج ريد من البن A0 قراءة الحساس. وقسم هالقراءة يلي راح تجيني على 1 كيلو بايت، يعني من 0 إلى 1024 معروفة بالأردوينو. عبر دالة ماب راح قسم هالقراءة للحصول على قراءة أبسط ومفهومة. طبعا سيريال دوت برنت للقراءة القادمة من المتغير ساوند اللي قسمته طبعا. وبالنهاية راح أعطي تأخير زمني 100 ملي ثانية قبل إعادة تكرار البرنامج.
بنعمل كومبايل تأكيد للكود وبنرفع الكود على أردوينو. بنلاحظ إنه القراءة عم تكون حوالي 13 لأن فيه صوت بسيط بالمحيط طبعا. أنا بدي إياها صفر، بنعدل على دالة ماب طبعا نخليها إلى 1000 مثلا. وراح أضيف متغير جديد ساوند 1 وأعمل ناقص 12 لتكون القراءة تبدأ من الصفر. أفضل للسيريال مونيتور راح أقدر أقرأ بشكل أدق، وأيضا أفضل للماتلاب لاحقا. بنرفع الكود إلى أردوينو. بنلاحظ إنه تمام صارت القراءة من الصفر. فينا الآن نروح على ماتلاب ونقرأ الإشارة الصوتية بالزمن الحقيقي عبر ماتلاب. الكود الخاص بالقراءة على ماتلاب راح يكون بفيديو قادم إن شاء الله. طبعا القراءة على ماتلاب مفيدة وبتساعد على فهم الإشارة الصوتية وتصميم حساس بجودة عالية. طبعا مثل ما ملاحظين بدأت القراءة على ماتلاب بالزمن الحقيقي. عند إصدار أي صوت راح يصير قفزة بالقيمة المقروءة من الأردوينو، أو عند الطرق على المايك راح يصير قفزة بالنسبة للإشارة كتابع للزمن. طيب راح أضيف ضالة اف إذا الصوت أكبر من 5 مثلا شغل LED لتوظيف الحساس حتى شغل LED عند التنبيه الصوتي، وبنضيف LED على البن 12 مثلا. طبعا البين مود 12 اوتبوت، بنحدد البين مود 12 اوتبوت يلي رابط عليه LED. بنلاحظ عند اصدار صوت ويقرأ السيريال قيمة اكبر من الخمسة راح يتوقف ويشتغل LED للمدة المحددة. انا بدالة اف حددت 2 ثانية. طيب اخر قسم راح يكون دارة حساس صوتي مستقل يعتمد على الاي سي 555. بنرجع الى برنامج الفريتزينج، بنضيف 555، بنربط البن 4 مع البن 8، بنربط البن 6 و7 مع بعض، بنربط مقاومة بين البن 8 والبن 7، مكثف كيميائي بحوالي 22 مايكرو او اقل حسب الزمن المطلوب للتنبيه الصوت. بنضيف ان ترانزستور ثاني من كوليكتور المضخم على قاعدة الترانزستور، وبنضيف مكثف بين الكوليكتور الترانزستور الثاني مع البن 2 تريجر ال 555 تريجر الاي سي. طيب بنقرض الايميتر، بنضيف بزر منبه صوتي على البن 3 خارج ال 555 اي سي. بنربط البن 1 طبعا على الارض، وبنربط البن 5 عبر مكثف 100 نانو الى الارض. طبعا لاختصار الوقت ربطت الدارة وراح نجرب. نلاحظ عند اصدار اي صوت راح نحصل على تنبيه صوتي. برفع قيمة المكثف الكيميائي راح نحصل على زمن انذار اعلى. للحصول على مخطط الدارة والتصميم ممكن التواصل على رسائل الصفحة. ان شاء الله يكون الكل استفاد بهالفيديو. يلي استفاد يدعمنا بلايك، وانطرونا بفيديو جديد ان شاء الله.